شواتهم، شواتهم بجوج، شواتهم حرقتهم مزيان، حرقتهم، قال لها حرقيهم. ملي حرقتهم جا الراجل شد هداك الشيء، تحرقنا، شد هداك الشيء خلطو في واحد القرعة، داك الشيء دارو في واحد القرعة، خلطو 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 مع داك العسل الحر والثومه سكنجبير، العسل الحر والثومه والسكنجبير وداك الزعفران الصفر داك البلدي، الزعفران البلدي ماشي الزعفران الشعرة، الزعفران البلدي. كنقول لكم هذاك الشيء بحال شفتو بعينيكم، بحال دابا انا، بحال دابا انا انا جالسة كنعاون كنشوف فيهم. صافي شدات، قال ليها كل عشية، العشية دهني ليه داك الحفرة ديال حيدتو. قال لي صافي هذا ما عندنا ما نديرو به، وهذا السيد هذا اللي صافي بقات لي على الموت، صافي يعني ما بقى عنده دواء. وقال لها هذاك السيد كل عشية دهني الوالد ديالك بهذا سميتو واحد الشيته ديال ديك الصباغه، قطع ليها العود وخشاه ليها في القرعة، قال لها خليه هكذا، ها هو حيت داكشي دارو قاصح ماشي جاري بزاف، كل سميتو دهني ليه، دهني ليه فوق داك الجرحه ديالو. بقات هي هذيك ديما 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 حتى لواحد السيمانة هكاك، وداك الشيء بدا كيطلع سبحان الله العظيم، داك اللحم، داك سميتو ديال اللحم، داك البلاصة اللي فيها ال cancer سبحان الله العظيم بدا كتطلع، كتطلع تطلع، شنو هي كتطلع؟ غير بدات كتطلع بحال هكا. قال ليها ملي تشوفيها بدات كتطلع بديت تعمرها، سطحيها، ما تبقايش دهني، سطحيها يعني عمريها باش هو عارفه واش نتوا ولا ذكر. ملي عارفه بانه ذكر قال لي غادي يموت هذاك ال cancer، كون كان نتوا ما كيموتش كيتحول، قال لي كيتحول، الا كان ذكر راه غادي يموت راه يتهنى منه، الا كان نتوا راه غادي تمشي جهة اخرى. قال لي ما غاديش يطلع اللحم، اللحم بدا كيطلع سبحانك رب العظيم. ديك البلاصة، ديك البلاصة الغارقة اللي فيها cancer بدات كتطلع، بدات كتسد، كاين اللحم كيطلع. هو يدير ليها ويقول لها صافي بدا يتعمرها، كتعمرها كتعمرها بداك التخت ديال داكشي اللي كيتلاح، اللي كيدفع اللحم اللي كيطلع، بدا كيدفع داك التخت، بدا كيتفرتت، بدا كيتفرتت داك العشوب اللي كانت دارت، حيت السم كيقتل السم. سبحان الله يا رب العظيم. اش غنقول لكم اخوتي، راه كل من هي حاجة ليها الدواء، عندها الدواء ديالها. اللي يكذب عليك الطبيب يقول لك لا انت صافي ساليتي ما غاديش مازال تعالج، لا عمركم ما تيقوا بهادشي. حبيبه السلام عليكم، غادي تغدى ان شاء الله. عمرك ما تيقوا الطبيب يقول لكم لا هذا صافي سالا صافي هيموت، لا. الراجل ناض شرات ليه بنته هوندا، ولا كيجري وخدام، ولا كيجري ويجاري، كان مسكين ما يقدرش يتحرك من بلاصتو، كان مسكين ما يقدرش يدير يعني صافي هذاك ال cancer كلاه، كلا ليه مسكين لا سميتو ديالو، كلا ليه مسكين رجليه. خدام معاه، فهمتي؟